مرحبا يا غوالي. اليوم الفيديو طويل لأنه حيكون عن كيف تنظف صدور الدجاج. العالم كتير عم تعاني من موضوع الزنخة والطعم والريحة تبع صدور الدجاج، وعندن عطول شغلات بيسك بحطوها اللي هي ملح فلفل أسود وبابريكا. هذا الموضوع خلص صار من الزمان، ورح نحط شغلات هلأ نضيفة بتغير طعم صدور الدجاج مليون بالمية، طبعا للأفضل. وما في زنخة، وفيك تعملهم بالاير فراير، فيك تعملهم على المقلاية، بالفرن، بأي طريقة بدك اياها. خليكم معي، خلينا نبلش ننظف صدور الدجاج. أول خطوة يا غوالي بدكم تعبوا الحوض عندكم بالمي، بتقفلوه وبتعبوه كله كامل بالمي، تمام. وبتجيبوا صدور الدجاج، طبعا حيكون الموضوع تجهيز لأربعة أيام، مو ليوم ويومين، لأربعة خمسة أيام. فيك تجهز لأسبوع، حتى فيك تجهز لأسبوعين، حسب أنت ووقتك، إنه بتاخد وقت الموضوع. فأنا هلأ الكمية اللي عندي اللي هي 10 باكيتات، كل باكيت 500 جرام، تمام. والحسبة بتعملوها أنتوا، أنا ما بدي أحسب هلأ. المهم بتجيبوها، بتفضوا هون، تعبوها كلها مي، تمام، للنص تقريبا، لانه هلا بس تحطوا صدور الدجاج رح تعلى المي. بلشوا بتفكوا واحد واحد، مثل ما هو صدر الدجاج بتفتحه اها، ينزل بالمي هيك لحتى تخلصوا الكل، تمام. واللي بده يقعد يتفهمن ويقول لي ما بصير نغسل صدور الدجاج وبيجيك بكتيريا وبتموت، انا صار لي على هالموضوع تقريبا 7 سنين، والحمد لله الحمد لله، كش برا وبعيد يعني، ما صار لي شيء، لساتني عايش. لا بكتيريا ولا قرف ولا الحكي هاد كله والكذب، واللي بيقول لك لا تغسل صدور الدجاج، روح ولي، روح نام. طبعا هلا بعد ما الصدورة كلهم صاروا موجودين هون بالمغسلة، شو بدنا نضيف عليهم؟ احذروا، حنضيف عليهم الخل الابيض، تمام. الخل الابيض بيتخلص من كل هي الجلد واللعبطاطي والشغلات اللزجة الموجودة بصدور الدجاج. ف بنخلص من الصدورة، بنحطهم بقلب المي، بعدين بنضيف عليهم اللي هو الخل الابيض، كمية يعني يكونوا كريمين، لانه الكمية كبيرة، يعني حطوا خل ابيض بكرم، تمام. مو تحطوا هيك بس خلصنا، لا، بدك تحط، لانه انت حاط كمية صدورة كبيرة، يعني تقريبا القنينة كانت معباية، شوفوا قديش خلصت منها، هالقد، تمام. بدي احط كمان شوي لانه انا بحب كون بالسيف زون، يعني مشان ما اقول يا ريت حطيت خل اكتر. فقد ما كان يا غوالي، صدور الدجاج ما بتنضف وما بتطلع طعمتها طيبة الا بهالطريقة، تمام. هلا بحركة بسيطة بتعملوها بايديكم هيك، بتحركوها، تمام، بحيث الخل يلعب لعب بالصدورة، ما يضل مكان ما يدخله خل، تمام. هي نقعناه، تمام. شفتوا هاد كله، هاد هلا بعد ما تنقعوه، انا بخليه تقريبا لمدة 20 دقيقة او 15 دقيقة منقوع، تمام. هيك هلا بتركه، ما بشيل عنه الجلاد لانه رح ينشالوا لحالهم هلا بعد 10 دقيقة او 15 دقيقة. وبنتركه قديش؟ 15 دقيقة. وهلا لبين ما الصدورة بالمي وعم ينقعوا، انا شو بعمل؟ بروح بعمل الخلطة اللي بدي احطها للصدورة. يعني مو بس بحطهم وبقعد بستنى مشان ما اخذ الموضوع معي وقت، بحطهم بنقعهم، بروح بعمل التتبيلة، بكونوا صار مضى وقت عليهم، يلا على الخلط. يا حلوين، مثل ما انكم شايفين، في عنا حبة فليفلة حمراء، في عنا بصلة، وحبتين توم، تمام. هدول كبداية الخضروات اللي شو حنحطهم بالخلاط ونضربهم مع البهارات، تمام. الخلطة حتكون من دون زيت، من دون زبدة، من دون أي شيء، تمام. عشان نحنا حنعمل صدورة هيلسي 100%. أول نوع اللي هو اللي حنحطه بنبلش بالملح، تمام. ملح الصخري، جبال الهيمالايا، اللي ما عنده ملح عادي ما بتفرق، بس أنا بنصح بملح الهيمالايا. هاي البابريكا الحمراء، تمام.
اللي احنا فلفل احمر مو حراق عادي، كزبرة كمان بهارات، فلفل اسود كلنا من الفلفل الاسود، وعندكم اخر شيء اختياري انا بحط هذا انه سبايسي، بحط شوي. والمعايير هلا رح احط لكم اياها خطوه بخطوه، خليكم معي شوفوا الخطوات. اي حدا عنده خلاط فيه يستخدم خلاط، انا في عندي خلاط صغير اللي هو اليدوي. تمام، نبلش نقطع. ويا غوالي لا تنسوا تفعلوا الجرس وتشتركوا بالقناة لحتى يوصلكم كل جديد. بلش بنحط المكونات وحدة وحدة. جدا بيسكس، يعني لا عم بعمل فيها الشيف رمزي ولا الشيف ممزي، شغلات كتير بسيطة. هي أول حبة توم، شغلات جدا بسيطة وحتجربوها إن شاء الله وحتدعوا لي. تاني حبة توم حنكون حبة البصل. لا تنسوا إن الخلطة اللي عم بعملها من دون زيت زيتون، من دون زبدة، من دون أي شي. أنا زلمة رياضي، شخص رياضي. زيت الزيتون والزبدة اختياري، بس كمان بتأني بكميات قليلة، لأنه بدك تكتر رح تزيد عليهم سعرات وحيصير شو الموضوع تخبيص، وكأنه ما استفدنا شي من الفيديو ولا من الجيم ولا من التمرين. لأنه الخلطة اللي عم بعملها لما اسويها بالاير فراير الصدر بيطلع لا ناشف ولا محروق ولا اي شيء. هلا برجيكم صدور الدجاج اللي حطها قدامكم بالاير فراير من دون ما بخل ولا بخة زيت ولا شيء، حيطلع مقمر تأمير كأنه محطوط له زيت واكثر. تمام، هي حبتين نقطع، هي كمان حبات صغيرة. تمام، هاي عنا خليط الخضرة جاهز. هلا بننتقل البهارات. تمام، البهارات رح امشي معكم فيها وحده بوحده، لانه انا عامل كميه كبيره، فرح يكون العيار بالمعلقه، المعلقه الكبيره. طبعا انا نسيت لكم، انا بحط ليمونه. تمام، بقشر ليمونه وبحطها كامله بالخلاط. قشرنا الليمونه. تمام، هلا نحطها مثل ما هي كامله يا جماعه، لانه الليمون بيعطي طعمه حلوه كتير لصدور الدجاج. شوفوا هاي الخليط قدامكم، ما حطيت شي، لا مي ولا شي، بالخلاط هذا لانه قوي كتير. بنبلش نخلط. انا بنصحكم في هذا الخلاط لانه كتير بيفيدكم بكتير شغلات، مو بس بتتبيلة الصدورة. شوفوا مثل ما انكم شايفين هي خلصنا. يا جماعة الريحة تبع التتبيلة يعني بتحسوا حتحطوا اصبعتكم تبلشوا تاكلوا الصلصة لحالها، ريحتها بتجنن. تمام، هلا بعد ما شوفوا التتبيلة كيف صارت، هي بتكفيكم كمية كبيرة من الصدورة لحتى تتبلوها وتضل معكم ايام. وهلا بنروح على صدورة الدجاج. تمام، نفتح البلوعة. تمام، نفتح المي سحسولة صغيرة هيك او اكتر شوي هيك، يعني تمسكوا صدر صدر، تبلشوا بواحد واحد تمسكوه. شوفوا شلون رايح عنه كل شي، جلد، كل شي زوايد، كله رايح، ما في شي. تمام، بتحسوه هيك نظف، حتى الملمس ما عاد لزج مثل الاول. تمام، بتبلشوا واحد واحد. طبعا انتوا حاملين هون طنجرة حاطين فيها مصفاية. المصفاية يا جماعة كتير مهمة، لازم صدور الدجاج يتصفوا منيح من المي. تمام، هي اول صدر انحط. بتبلشوا
وهي شلنا اخر قطع صدورة من الغسيل. تمام. هلا بس بدي اورجيكم المنظر بعد ما غسلت صدورة. حورجيكم شو طلع من الصدورة هدول. ليش لتخليهم ينزعوا لك الدايت تبعك؟ ليش لتخليهم يكرهوك بصدورة الدجاج؟ ليش؟ لحتى تخليهم يعني تبع هاي الطريقة لحتى تتخلص من هدول. تمام. لحتى تقدر تلتزم بالدايت، لحتى تحب الاكل الصحي، لانه الاكل الصحي مو سيء. حنشوف. شوفوا يا جماعة، شفتوا هدول هن اللي بينزعوا طعمة صدور الدجاج. هي الدهون، الخيوط هي والجلد هي كلها اتشالت. طبعا بعد ما نخلص لازم تعملوا له تنظيفة جدا قوية وجدا ديب كلينينج، يعني لانه البكتيريا بتكون انتشرت بشكل رهيب بالمجلى وبمكان الحوض. لازم تغسلوه منيح. لازم التنظيف يكون 100. هلا بما انه صار عنا الصدورة جاهزين يا غوالي، بنجيب علبتين كبار فاضيين. تمام. هلا وصلنا لمرحلة تقطيع الصدورة قبل ما نحطهم بالعلب مشان نحط عليهم التتبيلة اللي عملناها. الصدورة يا غوالي لازم يتقطعوا بالتساوي. بتحطوا ايدكم هيك على الصدورة وبتقصوا. تمام. بس ما بتقصوا قصة كاملة، بس هيك بحيث قصينا فتح الصدر. تمام. شفتوا شلون صار بهذا الشكل؟ هلا نعمل له شوي تشريحة بسيطة بهي الطريقة، طريقة عشوائية، مو ضروري تكون 1,000,000% صح. كمان الطرف الثاني إذا بده. تمام. ونجيب أول علبة ونبلش نصفت فيها شو الصدورة. هلا بما انه صار عنا كمية صدورة كلها منظفة ومقطعة ومشرحة وجاهزة لشو للتتبيلة، بنبلش بنصفهم هيك. تمام. هاي صدرين 2 3. اها. حطنا واحد زغنطوط هون. ما في زغنطوط، في واحد زغنطوط اها. بنجيب التتبيلة تبعنا. تمام. المعلقة وبتدهن. هي العلبة الثانية. بلش بنصف الصدورة ومنحط التتبيلة. وهلا بما انه كل شي صار جاهز، العلبتين جاهزين، انتو بتختاروا. تحطوا وحدة بالفريزر عشان تجمد وتضل معكم اكتر من اسبوع، والتاني بتحطوها بالبراد. وهيك نكون جهزنا صدور دجاج ألذ وأطيب من هيك ما في. طبعا هلا لحط بالاير فراير وحورجيكم. طبعا يا غوالي لا تنسوا، كل ما تركنا الصدورة بالتتبيلة وقت أكتر كل ما صار طعمتهم أطيب. يعني أنا هلا عم حط من الصدورة بس لا تفكروا إذا تركتوهم بالبراد حيصيروا بايتين، لأن لا بالعكس حتصير طعمتهم أطيب وأطيب. تمام. انجوي. هلا حورجيكم البعد بعد ما خلصوا من الاير فراير. هلا هي جاهزة للاير فراير، ما راح احط لها لا زيت ولا سمنة، بس صدور الدجاج والتتبيلة اللي قلت لكم عليها. لا تنسوا الاشتراك بالقناة ولايك وشير يا غوالي. السلام عليكم. وهلا يا غوالي
جاهزين لشو؟ للأكل. شوفوا ما شاء الله، ولا نقطة زيت، بس بالاير فراير. تمام. طبعا انا حطيت صدور دجاج صغيرة، يعني انا مسويهم قطع صغار. شوفوا، والطعم يعني اخ بس لو فيني ذوقكم. تمام. طبعا الحرارة 20 دقيقة على 200 وش. كنت تركوها حرارة 200 20 دقيقة. بالنسبة للوش التاني بتقلبوهم على الوش التاني كمان على حرارة 200 15 دقيقة بس، يعني كلها العملية 35 دقيقة. 20 وش على حرارة 200، ومن تحت 15 دقيقة على حرارة 200. وألف صحة وهنا يا رو.